تولي للسوق تجيب تيشيرتات، ترجع تلقى ثلاثة مخموطات. تسال امي: يما يما، وين التيشيرت؟ ما ادري يما، ما ادري يما، مو غسلتي؟ لا والله يما ما ادري. القى فقير براس الشارع يسوي له هلو. زين شو نقلت لي على البلوتوث؟ شلون لبسهن؟ زين هو ما يعني هو ما يلابسني. يما تري يعني ليش تكذبين عليه؟ قولي له اخوك ما اخذهن. ماكو، لا، احنا نشتري ست تيشيرتات، اذا مثلا اريد ثلاثة يبقى لي ثلاثة لي وثلاثة لعلاوي اخويا. يما هو لازم حكم حكم. اما بالنسبة للنعل بحثا اخر. النعل نجيبه من ابو المحل، نوصل للبيت بس انطب نصعد للغرفه، ننزل نلقى النعال ما هو وين؟ في اقدام اخي علي. الشو لازم يدشنا، ماكو، يقطع ويرجع لي هو. ليه؟ انتوا شنو؟ انتوا منو؟ ماكو، ما يخلوا لك شغله. التيشيرت تعطيهم اياه يغسلوه ما يرجع لك، هو ما يرجع. شلون تعطي تيشيرت؟ معقول انت يخليك الشك بروحك انه انت معطيهم تيشيرت؟ يعني ما انا اعرض نفسي.